الله وبركاته. اعزائي طلبه الصف الثاني الاعدادي، رجعنا لكم فيديو جديد. النهارده ان شاء الله هنتكلم على التحليل باكمال المربع زي ما واضح قدامكم، وده الدرس السابع جبر في الوحده الاولى. تمام. طبعا لو ما شفتش اي درس من الدروس اللي فاتت سواء شرح الدرس او حل تمارين الدرس، هسيب لكم لينك قوائم التشغيل فوق، تقدروا تشوفوا القائمه اللي انتم محتاجين فيها وتدخلوا عليها. تمام. شرحنا كل درس تفصيليا، فهمنا كل الافكار اللي على كل درس. النهارده ان شاء الله هنتكلم على اكمال مربع. امتى يا مس اعرف ان انا هستخدم اكمال مربع وامتى ما استخدموش؟ دايما مشكله تانية اعدادي في الوحده الاولى ان هم بيقولوا لي انا ما بعرفش انا هحلل ايه بالظبط، استخدم انهي تحليل بالظبط، اي درس فيهم. فانا تفصيليا وانا بشرح بقول لك انت ازاي امتى تستخدم ده وامتى تستخدم ده. تمام. النهارده هو بيقول لي اكمال مربع. علشان اعمل اكمال مربع، اولا عشان تعمل اكمال مربع انت دلوقتي بيبقى عندك حدين. بيبقى عندك ايه؟ حدين وانت بتجيب الحد الاوسط بتاعهم. يعني بيدينا الحد الاول والحد الاخير. طب ما انا يا مس عندي تحليل فرق بين مربعين، ده برضو حدين. هقول لك صح، بس حضرتك دلوقتي هتتكلم عن مجموع مربعين. يبقى انا بستخدم اكمال مربع لما يكون عندي مجموع مربعين، يعني مربع عدد مربع وعدد مربع مجموعهم مش طرحهم. يبقى فرق بين مربعين لو انا عندي مربعين والفرق ما بينهم بعد ما باخد العامل المشترك وبرتب وبظبط دنيتي. لكن النهارده هو بيتكلم على مربع ومربع بس الاشاره اللي ما بينهم جمع مش طرح. تمام. لذلك يلا كده نشوف احنا هنعمل ايه. هنا ابسط حاجه خالص بيقول لي حلل كل مما ياتي س اس 4 زائد 4. يا مس ده مجموع مربعين، ما دام مجموع مربعين يبقى احنا نستخدم اكمال مربع. اجي اعمله ازاي يا مس اكمال المربع؟ اولا ده بيبقى الحد الاول وده الحد الاخير اهو. هجيب الحد الاوسط. الحد الاوسط 2 جذر الاول في جذر الاخير. طبعا احنا خدنا القوانين، 2 في جذر الحد الاول في جذر الحد الاخير. لو مش مظبط الدروس اللي فاتت ظبطها، لان انت مش هتعرف تحل الدروس الجايه من غير ما تكون مظبط الدروس اللي فاتت. تمام. كل حاجه بتعتمد على اللي قبلها اهو. فانا هجيب الحد الاوسط 2 في جذر الاول جذر السين اس 4 اهو، جذر السين اس 4 في جذر الاخير اللي هو الاربعه. يبقى 2 في جذر س اس 4 بس اس 2 في جذر 4 ب2. صح؟ هضرب 2 في 2 بكام؟ ب4. يبقى هي 4 س اس 2. يبقى هي 4 س اس 2. طب يا مس بعد ما جبت الحد الاوسط هعمل ايه؟ بعد ما جبت الحد الاوسط تضيفه وتطرحه. ليه يا مس اضيفه واطرحه؟ عشان المساله ما تبقاش اتغيرت. يعني انت مثلا لما تيجي تضيف لحاجه 2 وتاخد منها 2، هل انت كده غيرت حاجه؟ لا، ما غيرتش حاجه. الخمسه لو انت ضفت لها 2 وخدت منها 2، هل انت كده غيرت حاجه؟ لا. ما انا لما اضيف لها 2 هيبقى 7، لما اشيل منها 2 رجعتها 5 تاني لاصلها. فلما تضيف الحاجه وتطرحها، تمام، لما تضيف الرقم ومعكوسه الجمعي كانك ما غيرتش المساله. فهعمل ايه؟ هضيف س اس 4 زائد 4 اهي، هضيف الحد الاوسط واطرحه. يعني هضيف 4 س اس 2 واطرح 4 س اس 2. طب بعد كده هرتب المساله بحيث بقى نرجع لدرس التحليل بالتقسيم، بحيث ان انا يبقى عندي مقدار ثلاثي مربع كامل والاخير ده بيبقى برده مربع. فهعمل ايه؟ هودي احط ده في النص ما بين س اس 4 و4 زائد 4 س اس 2 زائد 4 ناقص 4 س اس 2. يا مس كده احنا هنرجع لدرس التحليل بالتقسيم، ناخد الثلاثه دول مع بعض نحللهم مربع كام؟ نحللهم مربع ايه؟ كام؟ جذر س اس 4 بس اس 2. تحليل المربع الكامل قوس اس 2 جذر الحد الاول اشاره الاوسط جذر الحد الاخير، فبقى عباره عن س اس 2 زائد 2 الكل اس 2 ناقص 4 س اس 2. هرجع بقى احلل الفرق بين مربعين. يبقى انا استخدمت القوانين بتاعه المربع الكامل اللي هو القوانين بتاعه الدرس بتاع المربع الكامل، واستخدمت التحليل بالتقسيم، واستخدمت كمان التحليل الفرق بين مربعين. تمام. فلازم تكون متاسس في الدروس اللي فاتت كويس. هنا ده قوس اس 2 وده قوس اس 2 وده الفرق ما بينهم، يبقى ده فرق بين مربعين. هاجي احلله، هقول القوس اس 2 ده اهو، يعني س اس 2 زائد 2 الكل اس 2 هتتحلل س اس 2 زائد 2 في س اس 2 زائد 2. 4 س اس 2 تتحلل ل 2 س 2 س في 2 س، واحده موجب وواحده سالب، واحده موجب وواحده ايه؟ سالب. حبيت ترتب المساله وتقول له ان هي تبقى س اس 2 ناقص 2 س زائد 2
مضروبة في س أس 2 زائد 2 س زائد 2. اوكي الاتنين صح. تمام تمام. نيجي نشوف حاجة تانية اكبر شوية يعني اعمق شوية. هنا مثلا خلينا ناخد مثلا اللي هي رقم ماشي 3 س أس 4 زائد، لا 3 يعتبر زي 1 قريبة قوي. خلينا ناخد مثلا رقم 8. انا بحاول ان انا اديكوا ايه جميع الافكار. هناخد رقم 8 ورقم 9. هنا 64 س أس 4 زائد 81 ص أس 4. يا مس ده مربع. ال 64 دي 8 في 8 والس أس 4 س أس 2 في س أس 2 يبقى ده مربع. وده ال 81 9 في 9 والصاد أس 4 صاد أس 2 في صاد أس 2 فده مربع. ده مربع وده مربع واللي ما بينهم جامع، يبقى انا هنا هستخدم اكمال مربع. يبقى انا هنا هستخدم اكمال مربع. هجيب الحد الاوسط 2 جذر الحد الاول اللي هو 64 س أس 4 جذر الحد الاخير اللي هو 81 ص أس 4. حلو، يعني 2 في جذر 64 بكام؟ ب 8. س أس 4 جذرها س أس 2. ال 81 ب 9 ص أس 4 جذرها ص أس 2. 2 في 8 في 9. تمام. 2 في 8 ب 16. لو ضربنا 16 في 9 54 هيبقى كام؟ احنا قلنا 54 هيبقى 144. هيبقى 144 فيطلع 144 س أس 2 ص أس 2. يعني ده كله ب 144 س أس 2 ص أس 2. حلو قوي. هعمل ايه بقى؟ هضيف للمقدار اللي عندي ده اللي هو 64 س أس 4 زائد 81 ص أس 4. هضيف له 144 س أس 2 ص أس 2 وهطرح منه 144 س أس 2 ص أس 2. تعالوا نجيب وايت بورد علشان نقدر نكملها. اهو تبقى عندي دلوقتي 64 س أس 4 زائد 81 ص أس 4 زائد 144 س 2 ص أس 2 ناقص 144 س أس 2 ص أس 2. اهو دي المسألة اهي. بعد كده هرتبها بحيث ان انا يكون عندي مربع كامل، وبعد ما اعملها مربع كامل يبقى فرق بين مربعين. طيب اشمعنى يا مس بتاخدي الاشاره الموجب هي اللي تحطها في النص زي المره اللي فاتت وما خدتيش السالب؟ لان انا لو خدتها موجب هرجع بعد ما اعمل التحليل فرق بين تحليل مربع الكامل. بعد ما اعمل تحليل مربع كامل هلاقي ان هي مجموع مربعين. فانا هحلل ازاي مجموع مربعين؟ انا عايزاها فرق بين مربعين. انا عايزاها فرق بين مربعين. فهعمل ايه هنا؟ يبقى ده الحد الاوسط بتاعي. فهتبقى 64 س أس 4 زائد 144 س أس 2 ص أس 2 زائد 81 ص أس 4 ناقص 144 س أس 2 ص أس 2. حلو. اخد التلاتة دول مع بعض مربع كام؟ قوس أس 2. جذر الحد الأول يبقى 8 س أس 2. إشارة الأوسط موجب. جذر الحد الأخير يبقى 9 ص أس 2 ناقص 144 س أس 2 ص أس 2. لو انا كنت خدتها موجب بقى كانت هتبقى مجموع مربعين، مش هتبقى الفرق بين مربعين، فما كنتش هقدر احللها. لذلك انا باخد السالب بره. مش دايما برضو في كل المسائل، عشان في مسائل هتيجي ان انت هتاخد الموجب هو اللي بره، حاجات كده. احنا ماشيين مع بعض. قوس أس 2 يتحلل 8 8 س أس 2 زائد 9 ص أس 2 في 8 س أس 2 زائد 9 ص أس 2. وهنا ال 144 12 س ص وهنا 12 س ص، واحدة موجب وواحدة ايه؟ سالب. بس كده. دي 9. هي معاقة شوية بس هي 9. تمام؟ تعالوا نرجع للدرس بتاعنا. المسألة رقم 9 يا مس. قلت لنا هتحلي المسألة رقم 9. اقول لك تعال 12. تعالوا بينا نشوف رقم 9. بيقول لي 12 س أس 4 12 س أس 4 زائد 3 ص أس 4. هنا عايزني احلل ده. يا مس انت قلت لنا علشان نحلل الخط ده مش عاجبني هكتبها تاني. 12 س أس 4 زائد 3 ص أس 4. يا مس انت قلت لنا علشان احلل اكمال مربع لازم يبقى عندي أس 2 وأس 2 صح؟ قلت لك اه. طب يا مس ده مش حاجة أس 2 وده مش حاجة أس 2، يبقى احنا نشوف. كنا بنرتب وبعدين ناخد عامل مشترك نشوف هل في عامل مشترك ولا لا.
ما بين ال 12 وال 3 يا مس في 3 عامل مشترك، فهقسم 12 على 3 فيها الاربعة، س اس 4 زي ما هي، 3 على 3 هتطير هيتبقى لي ص اس 4. بقى عندي ده كده مجموع مربعين، مجموع ايه؟ مربعين. يبقى انا هعمل اكمال مربع للقوس ده بعد ما خدت عامل مشترك، فهجيب الحد الاوسط 2 جذر الحد الاول جذر الحد الاخير مضروب في جذر الحد الاخير، يبقى 2 في جذر الاربعة ب2 وس اس 4 بس اس 2 وجذر ص اس 4 بص اس 2. 2 في 2 ب4 يبقى هي 4 س اس 2 ص اس 2. يبقى الحد اللي انا هضيفه هطرحه س اس 2 ص اس 2. تمام. وبعد كده هعمل اكمال مربع بنفس الطريقه. انا كنت بس عايزه اقول لك الفكره. تمام. تعالوا بقى بينا نشوف مساله زي دي مثلا، زي حاجه من الحاجات دي مثلا. هعمل ايه هنا بقى؟ دي اللي انا قلت لك لو هي حدين وهتجيب اكمال مربع دايما اللي في النص هو اللي بالموجب والاخير هو اللي بالسالب. تمام. لكن لو انا عندي 3 حدود زي ده، الله اعلم بقى مين اللي في النص ومين اللي في الاخر، انا بجرب علشان اطلع. تمام. لو انا عندي 3 حدود يبقى اكمال مربع لو حدين. تمام. هنا انا هاجي مش هعرف احلل. ليه يا مس؟ طب ما المساله هي ما نحللها اكمال مربع، سوري، ما نحللها مربع كامل قوس اس 2. هقول لك ده مش الحد الاوسط بتاع المربع الكامل، ده مش الحد الاوسط بتاع المربع الكامل. الحد الاوسط بتاع المربع الكامل هيبقى 2 في 3 س اس 2 في 1. الحد الاوسط بتاع المربع الكامل هيبقى 2 في 3 س اس 2 في 1، فهيبقى 6 س اس 2. لكن ده 2 س اس 2 مش 6 س اس 2. لذلك انا هنا هعمل لها اكمال مربع علشان تظبط. عشان ايه؟ تظبط. طب اعمل لها ازاي؟ ناخد مسألتين كده ونجيب وايت بورد ونحل. وناخد دي كمان، أ أس 4 زائد 4 أ أس 2 ب أس 2 زائد 16 ب أس 4. تمام. مس يعني الله تاني عشان انا خرجت. احنا هناخد انهي واحدة قلنا؟ اللي هي 9 س أس 4 زائد 2 س أس 2 زائد 1. وناخد مسألة كمان اللي احنا خدناها دي، أ أس 4 زائد 4 أ أس 2 ب أس 2 زائد 16 ب أس 4. تعالوا يلا بينا نشوف هنحلل ازاي يا مس. حبيبي احنا قلنا ده مش الحد الأوسط صح؟ احنا هنجيب الحد الأوسط لده ولده. فالحد الأوسط هيبقى 2 في جذر الأولاني هيبقى 3 س أس 2 في جذر الأخير اللي هو ب1 فهيبقى 6 س أس 2. هضيفه واطرحه يبقى المقدار كله اهو 9 س أس 4 زائد 2 س أس 2 زائد 1 زائد 6 س أس 2 ناقص 6 س أس 2 اهو. يبقى انا كتبت المقدار زي ما هو وجبت الأوسط بتاع الأول والأخير وبعدين ضفته وطرحته. طيب يا مس اخد مين مع مين؟ انا عندي هنا 3 حدود متشابهه ده وده وده، هاخد 2 مع بعض يبقى هو الاوسط، هاخد 2 مع بعض يبقى هو ايه؟ الاوسط، هاخد 2 مع بعض يبقى هو الاوسط والاخير هيبقى هو اللي لوحده. طب اعملها ازاي؟ لو انا خدت ده زائد ده، لو انا خدت 2 س أس 2 زائد 6 س أس 2 هيديني 8 س أس 2. هل الاوسط هنا 8 س أس 2؟ لا، الاوسط 6 س أس 2. يبقى انا عندي المفروض ان هي تبقى 9 س أس 4 وهنا 1 والاوسط 6 س أس 2. بس انا معرفش هاخد الاشاره الموجب ولا السالب. انا لو خدت الموجب مع الاتنين مش هتنفع. ليه؟ لان 2 زائد 6 8. فهنا برضو لو حطيتها ب 8 س أس 2 ال8 ده مش مربع علشان اخدها، ال8 مش مربع علشان اعرف احللها مربع فرق بين مربعين. طب امال هاخد 2 س أس 2 ناقص 6 س أس 2. ليه؟ اهو. وهنا 2 س أس 2 ناقص 6 س أس 2. ليه؟ وانا بحل هعرفك ليه. ده اشاره موجب بقى خلاص. يبقى انا خدت ده هو الاوسط وخدت ده مع ده. طيب هاجي احلل كوس أس 2 جذر الحد الاول الاشاره الاوسط جذر الحد الاخير، ده 2 ناقص 6 بسالب 4 يبقى سالب 4 س أس 2. ليه بقى انا خدت ده مع ده؟ لان لما اجي اجمعهم اجمع الحدود المتشابهه هيبقى 2 ناقص 4 2 ناقص 6 ب4 والاشاره سالب، فاعرف بعد كده حل الفرق بين مربعين.
اعرف بعد كده اعمل ايه؟ احلل الفرق بين مربعين. هاجي اقول هنا قوس اس 2 وهنا قوس اس 2، هيبقى هنا 3 س اس 2 زائد 1 وهنا 3 س اس 2 زائد 1. ال 4 س اس 2 ب 2 س و2 س، واحده موجب وواحده ايه؟ سالب. بس كده انا كده حللتها. هنا الاول اهو والاخير اهو، مين قال لك ده مربع وده مربع؟ هتقولي طب ما ده مربع، هقول لك بس ده الاوسط بتاع ا اس 2 وب اس 2، لان احنا قلنا لازم الاوسط يكون في المتغير بتاع الحد الاولاني والمتغير بتاع الحد الثاني، فهو ده الاوسط. تمام؟ بس الاوسط هنا يا مس مش مظبوط، فهعمل ايه؟ هعمل اكمال مربع. هعمل اكمال مربع، هجيب الحد الاوسط 2 جذر الحد الاول جذر ا اس 4 ب ا اس 2 جذر الحد الاخير اللي هو 4 ب اس 2. 2 في 4 ب 8، هيبقى 8 ا اس 2 ب اس 2. الاوسط 8 ا اس 2 ب اس 2 مش 4 ا اس 2 ب اس 2. تمام؟ هضيفها وهطرحها. ا اس 4 زائد 4 ا اس 2 ب اس 2 زائد 16 ب اس 2 زائد 8 ا اس 2 ب اس 2 ناقص 8 ا اس 2 ب اس 2. انا عايزه الاوسط يكون 8 ا اس 2 ب اس 2. اخد الموجب ولا السالب؟ هاخد الموجب. ليه؟ لان انا هاخد 4 ا اس 2 ب اس 2 مع دي. ليه؟ لان 4 ناقص 8 بسالب 4، فهعرف احللها فرق بين مربعين فيما بعد. فهقول له ان هي عباره عن ا اس 4، هنا الاوسط 8 ا اس 2 ب اس 2 زائد 16 ب اس 2. 4 ناقص 8 بسالب 4 ا اس 2 ب اس 2. هاخد هنا ده مربع كام؟ ا اس 4 يبقى ا اس 2 الاشاره زائد جذر ده هيبقى 4 ب. تمام؟ هي دي اس 4 فدي هتبقى اس 2 ودي اس 4. تمام؟ هاجي احلل بقى فرق بين مربعين، يبقى ا اس 2 زائد 4 ب اس 2 في ا اس 2 زائد 4 ب اس 2، وهنا ده 2 ا ب وهنا ده 2 ا ب، واحده موجب وواحده سالب. تمام؟ تمام. بنفس الطريقه بقى بالظبط كله، بس بقى هتشوف هتاخد عامل مشترك ولا لا ولا ايه الدنيا. هنا برضو حلل كل مما ياتي دي. انا هنا هعمل ايه؟ انا هنا هوزع الاول س اس 2 على القوس اللي عندي، هفك الاول وبعد كده ابقى اشوف ايه اللي هيطلع عندي. فتعالوا ناخد واحده من دي. هوزع س اس 2 على القوس بتاعها. س اس 2 في 9 س اس 2 هيبقى ب 9 س اس 4 موجب في سالب بسالب 10 س اس 2 ص اس 2 زائد ص اس 4. تمام؟ طيب هل الحد الاوسط بتاعي هنا مظبوط؟ لا يا مس مش مظبوط. هعمل ايه؟ هروح اجيب الحد الاوسط 2 جذر الحد الاولاني اللي هو هيبقى 3 س اس 2 جذر الحد الاخير اللي هو ص اس 2. 2 في 3 ب 6 س اس 2 ص اس 2. هضيفه وهطرحه، يبقى 9 س اس 4 ناقص 10 س اس 2 ص اس 2 زائد ص اس 4. اضيف الحد الاوسط واطرحه عشان ما بقاش غيرت المساله. تمام؟ طيب هنا هاجي اخد مين المربع الكامل ومين اللي هاخده لوحده. هاخد 9، هي هنا بصوا كده ركز معايا، هاخد السالب 10 س اس 2 مع السالب 6 س اس 2. ليه؟ لان سالب 10 ناقص 6 بسالب 16، دي مع بعضها ص اس 2. تمام؟ عشان اوسع لنفسي يبقى ناقص 6 س اس 2 ص اس 2، وهاخد هيبقى 9 س اس 4. انا خدت ده وخدت ده، الحد الاوسط اهو، يبقى زائد 6 س اس 2 ص اس 2 زائد ص اس 4. هاجي احلل فرق بين مربع هاجي احلل مربع كام؟ ودي سالب 10 ناقص 6 بسالب 16 اهو. 9 س اس 4 تتحلل ل 3 س اس 2، اشاره الاوسط موجب، جذر ده بص اس 2. هرجع احلل هنا 3 س اس 2 زائد ص اس 2 في 3 س اس 2 زائد ص اس 2. هنا ال 16 4 س ص في 4 س ص، واحده موجب وواحده سالب. بس كده مفيهاش اي حاجه. تمام؟ تعالوا نشوف بعد كده.
هنا 4 س أس 2، ناخد مثلا المسألة دي هنوزع 4 س أس 2، خلونا نوزع على طول. 4 في 4 ب16، يبقى هي 16 س أس 4. ليه 16 س أس 4؟ ليه؟ لأن أنت لو ضربت 4 س أس 2 في 4 س أس 2، 4 في 4 ب16، وس أس 2 في س أس 2 بس أس 4. طب 4 س أس 2 في -7، السالب أهو، 4 في 7 ب28، س أس 2 ص أس 2 زائد ص أس 4. الحد الأول أهو والحد الأخير أهو. هنيجي نجيب الحد الأوسط، هنيجي نجيب الحد إيه؟ الأوسط. جذر الأول هيبقى 4 س أس 2، جذر الأخير هيبقى ص أس 2. 2 في 4 ب8، س أس 2 ص أس 2. تمام؟ هضيفه وهطرحه، يبقى 16 س أس 4 ناقص 28 س أس 2 ص أس 2 زائد ص أس 4 زائد 8 س أس 2 ص أس 2 ناقص 8 س أس 2 ص أس 2. يا مس اخد مين مع مين؟ سالب 28 ناقص 8، ركز كده معايا، سالب 28 ناقص 8 هيديني سالب 36، فانا هاخد دي مع دي عشان بعد كده يديني فرق بين ايه؟ مربعين. فانا هاخد دي مع دي، يبقى سالب 28 س أس 2 ص أس 2 ناقص 8 س أس 2 ص أس 2. اعتقد ان انا حليت مسائل كفايه من النوع ده، يعني تقدروا ان انتوا تكونوا فهمتوا بقى خلاص. هنا هيبقى 16 س أس 2، والحد الأوسط بتاعي اللي هو 8 س أس 2 ص أس 2، وهنا زائد ص أس 4. نرجع بقى نحللها، مربع كامل، ودي سالب 36 س أس 2 ص أس 2. جذر الحد الأول 4 س، إشارة الأوسط زائد، جذر الحد الأخير ص أس 2، يعني دي 4. مش عارفة ليه بنقلها غلط. تمام؟ بعد كده هنرجع بقى نحلل أهو. 4 س أس 2 زائد ص أس 2 في 4 س أس 2 زائد ص أس 2، 36. 6 في 6 يبقى 6 س ص في 6 س ص، واحدة موجب وواحدة ايه؟ سالب. اوكي؟ اوكي. نفس الطريقة بالظبط، نفس الطريقة بالظبط. انا بس مش هين عليا ان انا اعدي من هنا من غير ما اعمل حاجة. ناخد المسألة رقم 14. تمام؟ بقول لي 18 أ ب أس 4 ناقص 114 ب أس 2 ج أس 2 أ زائد 128 أ ج أس 4. تمام؟ هنا أنا هاخد من هنا من كله، هنا دي أ وهنا في أ وهنا في أ برضه، فهتاخد الألف عامل مشترك. عندك ال 18 وال 114 وال 128 اللي يبقى الاسم عليهم كلهم الاتنين، صح؟ وبرضو تنفع 6 ولا ما تنفعش؟ هيبقى فيها الواحد ومتبقي 5، فهيبقى 9. ماشي. وهنا لا، ال6 مش هتنفع لان ال 128 مش هتقبل على ال6، فهناخد 2 أ عامل مشترك، هيتبقى لي 9 بقى أس 4. هنا 114 على الاتنين هيديني 5، وهنا 57. تمام؟ بقى أس 2 ج أس 2، وهنا 128 على الاتنين هيديني 64 ج أس 4. تمام؟ انا عندي خلاص، سيبكم من العامل المشترك، العامل المشترك كده كده في كل الحالات هيتكتب بره. تمام؟ طيب انا عندي ده الحد الاول وده الحد الاخير، ارجع اعمل نفس الخطوات بالظبط، اجيب الاوسط واضيفه واطرحه واشوف هاخد السالب 57 دي مع الناقص ولا الزائد عشان يديني مربع كامل. سوري، فرق بين مربعين، واعمل بنفس الخطوات بالظبط. تمام؟ كده نكون خلصنا الفيديو بتاعي النهارده. ان شاء الله استنونا في فيديو جديد، واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.